تاريخ ميلادي كام؟ تاريخ ميلادي كام؟ 26/10/2000. تاريخ خطبتنا ايه او قرايه فتحتنا؟ تاريخ خطبتنا ايه؟ انت لسه بتفتكر؟ اه انت بتفتح تبص يعني خلاص انت فشلت في السؤال ده؟ لا مين قال لك بفتح ابص؟ مين قال لك بفتح ابص؟ 8 سبتمبر 2023. ماشي. اول ما كده فتح فعلا. اول مره اتقابلنا كانت فين؟ اول مره خالص خالص. اول مره اتقابلنا فين؟ كنا قاعدين في تيفلي. أيوه. اول مره خالص خالص يعني حتى لو كنا لسه في اي حاجه تقولي مع ايناس. طيب ماشي. اكتر لون انا بحبه ايه؟ اكتر لون انت بتحبيه ايه؟ قلتي ما فيش لون فيفرت بس في حاجه تلبسيها دايما كده ايه؟ تلبسي بحب بينك. صح؟ لا غلط. طب اكتر اكله بحبها؟ سوشي. بعرف اطبخ ولا لا؟ يعني ما كانش اسمها دلوقتي بس بيقولوا. طيب ماشي. اكتر كلمه بكررها طول الوقت وانت بتتنرفز منها؟ انت بتقول اي كلام؟ لا ماشي خلاص انت ماشي انت كده بتقول اي كلام فعلا. لما بكون زعلانه بقول ايه؟ طيب ممكن تبوني؟ محدش كلمني؟ محدش كلمني دلوقتي بس هي صح فعلا دي اكتر من تاني. طب اكتر مغني بحب اسمع له مين؟ لا انت بتلاقي استاذك غريبة الصراحة عشوائية جدا يعني. طب مين؟ طيب يعني قلت حد. رامي صبري. انت فشلت على فكرة جدا. طب اكتر فيلم بحبه دي مش هتعرفه. اكتر فيلم بتحبيه؟ انا شايفه بقيت عشان انت قلت حاجه واحده صح بس غالبا. خلاص شكرا جدا. بس كده بس خلاص شكرا. خلاص يلا.